يلا يا ضيف الرحمن تحرك. تحرك يا ضيف الرحمن تحرك. يلا يا ضيف الرحمن تحرك. हमारे कैसे हमारे تحرك. बोली हमारी वो बच्चा تحرك يا ضيف الرحمن تحرك. حرك يا ضيف الرحمن. يلا يا شيخ يلا يا شيخ يلا ابو يسار. يلا يا شيخ يلا ابو يسار. راس الطريق راس